انا اليوم راح اشوفكم واحدة من اجمل المطاعم اللي موجودة بالمنصور. واحلى شيء بهذا المطعم اطلالته على سماء بغداد. ومطعم سي يحتوي على صالتين داخليات وصالة واحدة خارجية. المطعم صراحة كل صالاته حلوة وتحيرون وين تقعدون. وهسه راح نصعد فوق ونشوفكم الاطلالة الخاصة بالمطعم. والصراحة الأكل مالتهم كان كلش طيب بعد ما جربت الكبسة وجربت المنسف الأردني، وأكيد وراها الأرجيلة موجودة، وأكيد بحضور طبق الفواكه وطبق الحلويات. مساء الخير، كيفكم؟ احنا اليوم حنعطيكم فكرة عن ال open buffet الموجود مطعم سي على السحور. اول شيء عندنا هون الخبز، بداية هو homemade. هذا الخبز نحن بنعمله على ايدنا، الخبز لبناني، تمام؟ عندنا بداية هون ال mix اجبان مع الالبان واللحوم، نوعين زيتون مع الطرشي، mix سلطات اللي هون عندنا الفتوش، اللهانة، سلطات مع باستا. في القسم البارد هون عندنا سلطة روسية بعدين محمرة، هون حمص مع بيستو، عندنا هون سيزر. هون عندي mix حمص، هذه سلطة شوندر جدا طيبة، تمام؟ فتة، crab salad، عندي rice beef salad هون. ثانيا حنحكي على الاطباق الرئيسية المتوفرة. هون عندنا chili fry، بعدين عندنا wedges بطاطا بالثوم، هون عندنا كباب عروق مع chicken strips، بعدين فلافل، كبة بالرز. هون نوعين باستا، نوع باستا فيوزيلي، واحد صوص احمر وواحد صوص ابيض. هون فتة مع علم العراق، هون باقلا بالدهن، هون مخلمة. أنا نختمها بقسم الحلويات والفواكه مع العصائر. واكيد يمتاز مطعم سي بالبوفيه الخاص بهم انه يقدمون الخبز على الصاج. والصراحة الأكل لا تعليق. اليوم أنا كنت بالمنصور بشارع التانكي يم مطعم سي اللي صاير مقابل التانكي.